فكره بتيجي على راسي؟ حدا منكم حضر ورك شوب عن الرياده الاجتماعيه اون سوشيال انتربرينورشيب؟ مين منكم حاضر ورك شوب اون سوشيال؟ اهلا يا ورده، كيفك؟ طلع على الكرسي لورده. ورده طلع على الكرسي، معك 30 سنه تعرفين عن حالك. وقف على الكرسي. اوقف على الكرسي. 30 سنة. وردة الجواهري. أنا بديت my own social business مع friend of mine بمصر. We're just starting, so we're registering it. تمام؟ wonderful. عظيم. مين حاضر الورك شوب على السوشيال انتربرينورشيب؟ أنا. 1 2 3 4 5 6. كويس. طيب صرنا من الصبح نحكي ومرات سوشيال انتربرينورشيب زحونا على فكره، زحونا بالفكره. شو يعني سوشيال انتربرينورشيب؟ وقت بقول رياده اجتماعيه ليش عم بستعمل؟ عم بستعمل انتربرينورشيب، ليه عم بقول رياده اجتماعيه بنفس الوقت؟ في عندنا شوكولا؟ شوكولا؟ هيك؟ في حدا يجيب لنا كيس شوكولا، الاشياء الذكيه بنعطيه شوكولا. هيك؟ يعني ما ستريكس هيك بس هي ثابت. فكرت تعرفوا هذول السي او دي ايه. فوقت نقول انتربرينورشيب سوشيال انتربرينورشيب، شو هو ليه عم نستعمل هذا التعبير؟ وين انتربرينورشيب؟ الحقيقه اكزامبل كونترير اللي هو سيف بلبنان اول شيء بيجي على راسنا او على راس العالم، اول شيء بيجي على راسهم جمعيه خيريه. فاول شيء على بيجي يلا قولوا كل افكار غلط صحيح غلط. جمعيه خيريه. شو يعني ما تقولوا شو اول شيء يجي على راسكم؟ بكلمه واحده اول فكره بتجي على راسكم. يس. بنطلع مصاري بتفيد المجتمع. مصاري بتفيد المجتمع. ليش سوشيال انتربرينورشيب؟ نعمل انتربرينورشيب. شو اول شيء يجي على راسك؟ حل مشكله. حل مشكله؟ توعية. مبادرة. مبادرة. حل علم مشاكل. حل مجموعة من المشاكل. فكرة واحدة. إبداع. تطور. sustainability، استمرارية، استدامة. فرصة. مواجهة التطور. مواجهة التطور. local communities، مجتمع محلي. مجتمع محلي، social involvement، انخراط اجتماعي أو اندماج اجتماعي. social awareness، وعي اجتماعي. وعي اجتماعي، خلق فرص عمل. better motivation. better motivation، حافز أكبر. تعاضد. تغيير. فارس، عدالة. سلعة جديد. مساواة. تطوير مع محافظة على التراث. تطوير مع محافظة على التراث. طريقة تفكير غير. جيل مخرج. كيف خارج الجيل المخرج. هنا وقت معنا. في خارج السلوك. طيب انا بدي شو حاجه الورك شوب تعرفوا يعني موفقين نشوفكم. لا اكزاكتلي ذاتس ذا ديفينيشن. هيك شو عم نطلع؟ دائما جاي بنسمع بعض افكار قلناها مع بعض، ولكن نحن عم نقول وقت عم نحكي عن الرياده الاجتماعيه، وقت عم نحكي عن الرياده اول افكار بتطلع على راسي، عم نحكي عن سلعه، عم نحكي عن ربح، مش هيك؟ عم نحكي عن مواكبه التطور، عم نحكي عن فرصه، عم نحكي عن مش بس فكره جديده، تفكير خارج الصندوق، فكره جديده الخدمه، إيه ما زلنا كلمه الخدمه، نزيد كلمه الخدمه، عم نحكي عن تخطيط، عم نحكي عن استثمار. فاليوم
طلعنا وشفنا انه الانتربرينورشيب الرياده بالمجتمع هي احد الاساسيات لتطوير الاقتصاد. فالقطاع الخاص وكيف ينشئ الناس شركاتها، طبعا انه الناس تسعى لانه تكون منتجه، تكون مربحه، تستثمر، تطور، تلاقي طرق جديده، تلاقي فرص، تواكب هذا التطور، تقدم سلعه، تقدم خدمه. اكتشفنا انه بالمقابل التطور بالمجتمع كمان بحاجه انه ما في يكون الشركات او الرياديين الرواد ما بيكون بس عم فكر كيف يطلع مصاري. طيب اذا بنربط تطوير المال الريادي التجاري بالتطور الاجتماعي ونربطهم بمطرحين. فوقت الناس بتفكر عاده اجتماعي، ليش طلع معنا افكار مثل استدامه، تطور، خيري بالمعنى الخيري، عم نحكي عن حل مشكله، توعيه، وعي اجتماعي، مجتمع محلي، مشاركه، تعاضد، ابداع، تغيير، حافز. فجينا طلعنا قلنا اذا بدي اعمل بس رياده بالمعنى التجاري وطلع مصاري، هيدا الشيء مش بالضروره دائما انعكاسه على المجتمع هو جيد، انعكاسه علي انا التاجر، انا الريادي هو جيد، وهذا الشيء منيح. الرياده شغله منيحه، عملنا شغله سلبيه. بس جينا قلنا عظيم، في ناس منا ما بدها بس تكون عم تطلع مصاري، بدها تكون عم بتحسن المجتمع وتطوره. قلنا يا اخي الاطار المؤسسات تبعها مثل ما سمى صباح الجمعيات. صار اشوف انه في اما شركه واحد بيشتغل فيها هي خاصه تطلع مصاري ويربح، يا اما انا بشتغل شأن عام، بشتغل بجمعيه وبعمل نشاط اجتماعي بطور المجتمع، بشوف مين في يساعدني، يمولني، يعطيني مال، يدعمني، لا اقدر انا اعمل عمل اجتماعي. باخر 10 سنين صار في لايك موفمنت، حراك عالمي، وبتقديري وبتقدير الشركه يعني بعض الدراسات اللي كنا فيها مؤخرا نعتقد انه بعد 10 15 سنه مثل ما هلا في ناس بتحكي انه في شركه خاصه وفي جمعيه وفي دوله، نعتقد انه بعد 10 15 سنه رح يصير في جمعيه، في شركه خاصه وفي دوله وفي شركه اجتماعيه. بصير في السوق ما بقى نحكي بس عن ثلاثه، نحكي عن 4. هيدا يعني كيف العالم رايح باي اتجاه، لانه بلشنا ننتبه انه والله الجمعيات لوحدها رح نضل بحاجه لهم، ولكن ما بكفوا لنطور المجتمع. القطاع الخاص لوحده ما بكفي. فكيف بدنا نجمع هالفكرتين مع بعض؟ نغير المجتمع ونطوره بالادوات التجاريه. الهدف انه نغير المجتمع بادوات تجاريه، بادوات فعاله، منتجه، مبدعه، ذكيه، مبادره. الهدف تبعها انه نقدر ندخل للاشخاص بس كمان للمجتمع. So it's making impact, changing society, making social impact, creating social value through business means while being creative and solving social problems. بيتحولوا المشاكل الاجتماعيه لفرص اقتصاديه. ولكن هون النقله، مثلا امبارح صار صاروخين على بعضهم. ففي ناس كده شو رح تعمل؟ يا الله في صاروخين على بعضها، الله يستر، في بعض الناس مثلا لا عم تفكر كيف هيدا المشكل ممكن يكون فرصه لاعمل شيء مختلف بهذا المجتمع. كيف توقف الصاروخين بالجو؟ مثلا كيف توقف الصاروخين بالجو يا عيني عليك؟ على فكره بسيطه، هيدا الزلمه هيدي الفكره كيف يقدر يستنبط الصواريخ قبل ما تطلع وراح يبيعها ويعمل بزنس منها. ثرو ترينجوليشن وما بعرف شو، مش عم بمزح والله. خبرنا هيك سريع بكلمتين. من دون ما تقطع كل الفكره يعني سناب شوت. هي موبايل ابلكيشن بتنزلوها على تليفونكم، وقت بتسمعوا صوت رصاص اذا انتم كذا واحد منزلها بتقدر تعمل ساوند تراينجوليشن. الفرق وقت ما بتصل وقت تسمع صوت الرصاص بتعرف مصدر اطلاق الرصاص خلال 10 15 ثانيه. لا هي ابلكيشن على السيارات بتنزليها، بس اذا صار في رصاص بتفوت الرصاص بعدها. اكزاكتلي بترفع عقار تعمل مصاري هيك. بس اقول انه لاحظوا كل مشكله في حدا مبدع رح يلاقي لها حل، هذا المبدع وله سوق، هذا رح عم نسميه سوشيال اوتور. سو اتس ا مايند سيت بيفور انيثينج ايلس، كل شيء رح نعمله متقن. The first thing هو اتس ا مايند سيت. في حدا انزعج من شو اسمه، هيدي فرصه ليقوم ويعمل شيء منيح لهذا المجتمع. في حدا شايفه منزوعه قال والله هدول الروسيان التكنولوجيا مش ماشي حالهم، بنطول بال عليهم الكثير. في حدا منا قال والله هيدي فرصه اطلع ظبط هيدا
هو 3 ايام واخدينهم بشكل حلو، كل مره الكونسيال يستعملوا كل للسي بي بروجكت. سو اتس مايند سيت، هي طريقه تفكير هالدنيا، نظره لهالدنيا. في حدا ممكن يشوف انه المجتمع خربان، في حدا ممكن يشوف انه مجتمعنا فيه اكبر عدد من الفرص التغييريه. أنا تخرب أكثر يصير فرص أكثر لشغل. عم نحكي عن الريادة الاجتماعية، عم نحكي عنها كذهنية كطريقة تفكير، ولكن كحاجة للسوق. السوق ما بقى في يكون بس عايش هو عايش، صرنا عم نفتش على إطار جديد، وهذا الإطار الجديد عم نسميه سوشيال انتربرينورشيب. رح زيد عليها نقطة، كمان الدراسات اليوم بتميز خصوصا عند الجيل الجديد اللي بنسميهم الميلينيال، الناس اللي خلقت 75 وطالع. دراسات تبين انه هول الناس ما بقى عندهم طاقة مثل الجيل اللي قبلهم، انه بس يكونوا عم يشتغلوا تطور، بدهم يطلعوا مصاري، بس بيحسوا انه شغلهم له معنى. واليوم المالتي ناشونالز عم يجوا يعيدوا النظر للهيومن ريسورسز، الرواتب البشرية تبعهم. كيف في تقدر احافظ على موظفين اللي صغار العمر، لازم يحسسوا انه شغلهم يفوق او يتخطى فكرة المال، هو يساهم بتغيير ما في المجتمع. ما بقى وظيفة 100%. وديلويت بسياسة نمرهم السنة كيف في مؤتمر عملوا برزنتيشن على السوي عملوها للموظفين والهنين كونسلتنج دول عبارة عن الموظفين عم بيفكروا لانه حاسين انه شغلهم فقط يدر الدخل، ما بيعطيهم الاحساس انه وقتهم وحياتهم انه شغلهم سو كمان هيدا تغيير اجتماعي وليس فقط. لكن عم نحكي على تبني رسالة، مشروع، فكرة من اجل نخلق قيمة اجتماعية، نعالج مشكلة اجتماعية، نخلق قيمة اجتماعية، بيكون في من خلالها بنحقق الارباح، ولكن الهدف مش ارباح، نقدر من الثروة بتحسن من حياة الناس تبعنا اللي هن الزبائن، ولكن الزبائن بهي الحالة هن جزء لا يتجزأ من تركيبتنا، وبالتالي من خلالهم نخدم غاية اجتماعية أكبر من فقط هو درب الدخل. وهون رح نطلع على 6-7 بزنس مودلز بهال3 ايام نتعرف عليهم موجودين. فعادة دراسات بينوا في 4 عناصر تخيل ننجح كرواد. العنصر الأول هو أنا قديش خرجي يكون سوشيال على البيت. يعني قديش I'm ready to change my mindset, shift my mindset from a reactive to creative. فدايما أنا دايما عم بعمله عم كل شيء عم بعمله عم نق عليه هو فرصة لأخلق منه وظيفة طريقة. وبالتالي مهاراتي، علاقتي بالناس، رغبتي بأنه أتواصل معهم. الجزء الآخر هو قديش أنا قادر حول المشكلات لفرص. قديش قادر أكون مبدع. يعني لحديت إنه رصاصة صارت فرصة عمل. معقول؟ فلذيذ. فقدرت إنه وقتها بعيش بالحياة اقدر احول مشكلات بعيشها لفرص وابتكار. قديش هيدي الشركة او قديش الشيء اللي عم فكر فيه ممكن يولد قيمة اجتماعية. قديش منه فقط رح يكون مدر للدخل، ولكن قادر يقيس مدى التغيير اللي عم يجيبه على المجتمع. هلا بعرف قصة في مقال بفوربس، بتعرفوا فوربس الماجازين المكاني بقيموا الشركات. ففي حدا بألمانيا احنا عاملين شيء بلبنان بس ما حوالينا سوشيال بزنس موديل، عاملين مرصد للأداء النيابي. وهذا المرصد البزنس موديل تبعه بيدر له الدخل بجماعة عم يخدموا ونحكى عنهم بفوربس، والمهنة هي محاسبة النواب. وبقولوا how social entrepreneurship can make out of accountability a business opportunity. بالعربي كيف الرائد الاجتماعي قدر يحول محاسبة السياسيين لفرصة اقتصادية. نحن عملنا نفس الشيء على فكرة من خلقنا مرصد الأداء النيابي، بس ما نجحنا، وهلا صار بنتكل على التمويل الخارجي، ما نجحنا بس في حديث حول هذا الشيء، نجرب نحوله فرصة اقتصادية، يصير محاسبة النواب تبعنا بتطلع لنا مصاري. فخلوا بزنس موديل كريدة فورس فينا نوزعكم اياه. المستوى الرابع هو قابلية هذه الفكرة للاستمرار. إذا الفكرة تبع هي مشروع بخلص تاخذ 5-10 وبندفعه وخلص المشروع، ما في يسميه السوشيال انتربرينورشيب موديل، السوشيال بزنس موديل، لأن لازم يكون هو قابل للعيش، قابل للاستمرارية خارج التمويل الخارجي، خارج انه والله تعالوا ساعدوني يا جماعة اعطيني شوية مصاري، مش هيك أصار سامر انه المصاري اللي تاخذوها تكون سيد فاندنج، يعني استثمار للانطلاق.
وليس تمويل. ورح نفكر فيه وهلا بس قدمه كيف هذا رح يكون مبلغ صغير من المبلغ اللي بدكم اياه الاستثماري وكيف رح تردوه. اذا انا بدي فوت معكم انا هلا ال 10 بتاخذوها انا بس بحط لي 10000 تانيين بس بدي مقابلها ربح اجتماعي وربح اقتصادي وهو مشان هيك مش كل الناس بدها تفوز وشاطر. So how we're going to make both values, create social and economic value بقد ايه إلا 50 على كي معي 5 دقائق بعد وبتكون خلصنا مقدمة تبلش your stories in the first exercise. وأنا عم بحكي عن اليد الاجتماعية ويكون في عندي هدف لمشروعي واضح والأثر تبعه على المجتمع واضح. عادة بيميز شركة اجتماعية عن شركة تقليدية إنه هي معظم الأحيان منها مبادرة أصحاب المال، هي مبادرة أفراد مواطنين. That's different. معظم الأحيان بلاقي الشركات بتقلع بيكون في رأس مال، بهي الطريقة كيف أنا أعمل رأس مال من دون ما يكون في رأسماليين بيناتنا، ما أنا شو بدي رأسماليين، وإذا قصدي أقول إنه اللي بيحكي مش الرأس المال، اللي بيحكي هو صاحب الفكرة وحماس. فهي مجموعة من المواطنين، معظم الأحيان بنشوف هي مجموعة، إذا بتسمعوا ب SOS فرانس، SOS فرانس هي شركة اجتماعية التيرن أوفر تبعها، الدخول تبعها السنوي 700 مليون دولار. بياخذوا مثلا مستشفى وبيعملوه منتج. بصير هذا المستشفى بيعيش الفقراء بنفس الوقت بيطلع مصاري بعيش المجتمع اللي هو موجود فيه. يساوي انه وعادة كثير تشاركي يعني فيه آلاف من الشركاء. قدرة على اتخاذ القرار، فعادة الملكية مش لمين معه مصاري أكثر. الناس بتشارك بصنع القرار وعادة بيكون تشاركي بداخله، فعنده طبيعة تشاركية، وعادة طريقة توزيع الأرباح فيه بتختلف عن طريقة توزيع الأرباح بالشركات التقليدية. في نماذج مختلفة، مثلا شو بعرف ببعض الدول مثلا الدول الاسكندنافية لازم كل الأرباح من بعد ما تاخذ راتبك لازم ترجع تستثمرها لتزيد من أثرها الاجتماعي. يعني أنا عملت السنة 100,000 دولار تيرن اوفر، أعمال بقي لي منه 20,000 أرباح. بس في نماذج تقول هول 20,000 برجع بحطهم على جنب، السنة الجاية بدل ما فيد 100 بفيد 1000. في نماذج أخرى إلى أكثر أنجلو ساكسونية وأمريكية بتقول لا، أنت قديش مثلا بقي لك 20 دولار، قد ايه منهم رح تحطهم لتطور المجتمع، قد ايه منهم رح تخليهم يخدموا الشركاء. على قد ما بتاخذ بعطيك حوافز ضرائبية. فإذا وزعت منهم 10% تاخذ حوافز ضرائبية 10%، إذا وزعت منهم 90% تاخذ حوافز ضرائبية 90%. هون النموذجين على قد الواقع اللبناني منه واضح. اقتراحي أنا ولكن هذا رأيي ومنه ملزم وما بيلزم حدا من الشركاء. لهي المجموعة مهم يكون في جزء من الأرباح عم بيتوزع، جزء من الأرباح عم يبقى معكم. ليه؟ لأن مجتمعاتنا صغيرة وفقيرة واستمراريتها استدامتها صعبة، والفرد إذا هو مش قادر يعيش مرتاح ما بيقدر يكون عم يعمل شركة مكبرة. فمهم نفكروا بنموذج مخطط يوزع جزء من الأرباح وقت تعملوا الإدارة المالية، الخطة المالية تبعكم على حد أو مالية الأفكار، فكروا كيف بدكم تعملوا إدارة للأرباح بشكل بتقدروا تعيشوا والفريق يقدر يعيش بنفس الوقت يعيش المجتمع، يستثمر المجتمع. Am I making sense؟ آخر شيء لهي الجلسة، فأنا عم نحكي عنه بهالثلاث أيام مشان ما حدا منا يفرط، واختار اختياركم على هذا الأساس. ما عم ننبش على جمعيات، والراوح ما رح يكون جمعية، يعني حدا عنده خدمة للمجتمع وبده ل 15,000 دولار تمويل، بيرجع بعدين يروح يعمل بروبوزل ثاني ويجيب تمويل ثاني، مش هو اللي المؤسسات، مش هو اللي متوقعين يكونوا بالخلفية. فما بدنا بالمجموعة مش جمعيات بمعنى تسجيل القانوني، بدنا نميز هذا الشيء. بلبنان ما في شيء اسمه بعد شركة اجتماعية مثل ما في بالدول الأخرى، يعني ببريطانيا في شيء اسمه CIC Community Interest Companies، بأمريكا في L3C Global Liability Companies. بلبنان ما في شيء اسمه شركة اجتماعية. في شركة مدنية هي شركة تجارية تقليدية SRL في جمعية. بغض النظر عن شو رح تسجلوها قانونا لانه حسب الارباح وحسب مجموعه الاشياء ونحكي عنها بكره بعد الظهر، فما تعتبروا هذا الشيء، ولكن بالذهنيه بالبزنس موديل بتركيبه هي الشركه اذا مفكرين فيها انه والله بدنا نعمل مشروع تنموي يحسن المجتمع اللي احنا فيه، ما بيدر للدخل، بس يخلصوا 15,000 ونروح نقدم بروبوز لحدا ثاني، محلكم شو؟ محلكم هو بس مش هيدا اللي بدنا نعمله. لا قصدي اقول انه هي طريقه تفكيرنا فيه. واللي بدكم جاي بس لانه بده والله كيف بدي اعمل مشروع طلع مصاري ياخذ 15 هي استثمار وبلش فيها خدمات واعمل له هيدا وصير مليونير وما عاد شيء بالمجتمع، كمان مش محله. كلكم محلكم دول نعرفوا افكاركم. قصدي اقولوا بخلال 3 ايام ما نفرض حمله زياده الحمايه، ما يفرض راسه.
يعني اللي ما يفرض انه والله بشوف كيف نعمل عمل خيري، عمل تنموي، او ما نروح والله نعمل عمل تجاري واحد. ما عم نطلع بالجمعيات اللي بلا فينا نطلع بهي، عم نطلع فيه هو شيء جديد، شيء عم بقول الفكره تبعي بتحسن المجتمع بالطول، بتخلق قيمه اجتماعيه، بنعالج مشكله عم بنعيشها بمجتمعنا. ونحن عم نعملها بشكل بزنس، بشكل اداري، تجاري، نظامي، مختلف، مبدع، وبتدر دخل، بتأمن استمرارية. هي خدمة أو منتج عم بينعطى للمجتمع كل وقت وعم بيدر دخل لهذه الشركة لأنه تنمو وتكبر وتفيد أكبر عدد من الناس وتعالج هذه المشكلة عند أكبر عدد من الناس. فهيدا عم نفكر فيه، ما عم نفكر ولا بالجمعيات اللي بدها شوية تمويل بتعمل مشروع تنموي، ولا بالشركات اللي بس بدها تعمل مشروع تجاري. مش جديد. واضح؟ أي سؤال؟ فكرة بدها تدفعها بدنا ناخذ بريك. بنركز على السوشيال. ايه. environmental thinking مع بعض. Hey, when we're using social, we're considering environment part of the large social concept. بس خلال الوركشوب رح نخلق مطرح لنحكي عن السوشيال امباكت specifically وعن الجرين امباكت specifically. بس انا عم نستعمل السوشيال عم نعني in the large sense. والتولز عم نستعملهم can work for social or green. بس انا عم نحكي العقل الاجتماعي بمعنى with a big S. Extra revenue اللي بنطلعه. ايه. It doesn't have to be paid out to the investors. It can entirely 100% can be back يعني invested back into the organization, right? Yes. هون رح يكونوا strategic choices. وهون هي جزء من المسابقة. كل حدا رح ينقي financial model بيختلف عن الثاني حسب هو مين، شو الخدمة اللي بيقدمها، وبأي مجتمع، وشو الإبداع اللي فيها. وكل واحد منكم هو حالة بحد ذاته. رح نحكي نهار الأحد بأدوات مختلفة. بس يس في one option في ناس رح تقول والله أنا كل الأرباح مش الريفينيوز البروفيت، لأنه كمان اللي منكم ما عنده خلفية مالية ممكن خلينا نعطيهم وقتهم من هذا الحد، ولكن أنا اليوم بيع منتج، بيع هاي الكرسي، بيع منها 100 كرسي، بطلع لي $100. بس مش كله أرباح، ما هو في إنتاج وفي عاملة، فالأرباح اللي بتبقى هو الأرباح شو بدي أعمل فيهم؟ يمكن في اللي مثلا اللي منكم عنده فكره تكنولوجيكال وكثير ادفانس وبيتنت واذا حدا اخذها يمكن هو والله بدي شيء من بروفيت جزء منه لإلي لانه هذا الشيء مش كله بيطلع معي. الجزء الاخر بدي مشان انه هيدي الاب تساعد اكبر عدد من الناس. في واحد ثاني بيقول لا كل البروفيت بدي اعمله ما بيتوزعوا، المستثمر اللي يجي معي بده يقيس انتاجيه ماله الاجتماعي ما بده يقيسه بهذا. في شيء اسمه انجل انفسترز، في شيء اسمه امباكت انفسترز، سوشيال انفسترز، ما فيش بعد هيك شيء بلبنان بس في ثرو ذا نت there are a lot of opportunities هذا النوع، انه الناس تدعمنا ما بدها مردود مالي بس بدها مردود اجتماعي وملموس. فممكن المؤسسات منكم يقولوا والله انا ما بدي الارباح كلها بدي اخذ راتبي. بتعرفوا تاتا؟ بتعرفوا شركه تاتا؟ the largest Indian company. اكبر شركه بالهند يعني عندهم مونوبول على مدري قديش اشياء. بتسمي حالها شركه اجتماعيه. لانه ما الارباح تبع تاتا كلهم يعود استثمارهم بالمجتمع ليوصفوا ناس اكثر. فالشير هولدرز ما بياخذوا ارباح. بس لا وين بياخذوا رواتب خيريه. فلازم يكفوا كمان على شو عم نلعب. لانه اذا انا مستثمر معكم او شريك بهالشركه بدي اقيس هل هدول الراتب اللي عم تاخذوا اذا طلعت فوق مثلا شو عارف اذا انت عم تشتغل في اغريكلتشر 40% السوق هذا الشركات الزراعيه 40% رواتب، اذا صرت 60% يعني في شي مطرح في هدر اذا بدكم او في كلفه فائضه مش لازم تكون موجوده لانه السوق في له معايير، مش هيك عم بطلع من تفكير اجتماعي تقليدي عم بفكر بطريقه تجاريه بمعنى الافشنسي. فوقت عم بحكي عن شركه اجتماعيه الغايه تبعها مش تكون المال، الغايه تبعها هو تغيير شيء بالمجتمع. ولكن عم تسعى انه تعمل ربح، وتبرهن انه عم تعمل ربح. الشركه رح تربح بيناتكم، الشركه رح تبرهن انه قادر تعمل ربح. انا عندي سؤال، انه هذا الشركه الاجتماعيه له حق الواحد يكون عنده سالري معين؟ بلا كيف لك ولكن الليبر كوست ولا احترموا البادجت تبعكم الليبر كوست يعني مين كان عملت لي اليوم حدا مثلا صديق قال لي عم بشتغل صيدليه فقال الصيدليه الليبر كوست هذا الصيدليه السوق
محتمل. ليبر كوست يعني كلفة اليد العاملة بالصيدليات عادة بتشكل 10 ل 15%. هيدا الترند بالسوق. إذا اليوم بالصيدلية تبعك الليبر كوست هي 30%، يعني في شي وقت راح عم تاخذ أكثر من قديش عدد السوق بيحمل، فعم يروحوا من الأرباح. ففي طريقة لاحتساب هذا الشيء، بس بلا تاخذ راتب كيف تعيش. وهون كمان اختلفنا الجمعيات، يمكن هيدا كمان تغيير شيء منيح بلبنان، بتعرفوا الجمعيات حقول والله هيدا صار مليونير بس عم عنده جمعيه، صرنا نعمل جمعيات لانه بدنا نعيش هيدا حقنا، صرنا نعمل جمعيات لنعمل منه مصاري. فانا حقول لا اعمل شيء مشروع ونضيف هدفه يحسن المجتمع وخذ حقك راتب، ولكن الارباح تبعك شو بدك تعمل فيه؟ طور الشغل تبعك، تعمل اكبر اثر، تطور الشغل تبعك وانت تعيش مرتاح. فاليوم اس فرانس 700 مليون دولار التيرنوفر تبعها، انا اكيد سي او تبعها بيقبض بالقليل 20 30 دولار للقرار. طبيعي. ولكن قديش النسبه من التوتال تيرنوفر تبعي هون هي؟ ده ميك سنس؟ كلارا؟ ده ميك سنس؟ فالشغل الثاني بالشركه الاجتماعيه السوشيال انتربرينور انديفرز، السلطه منا فقط بايد راس المال. فعادة المساءلة بتجي كيف بدي اشارك الزبونات، كيف اشارك المجتمع، المستفيدين، كيف بدي اشارك السبلايرز تبعي، موردين، كيف بدي اخلق موديل يكون المساءلة الداخلية ليست فقط بيسائلني راس المال ولكن يسائلني المجتمع، والشيء الثالث شو بدي اعمل بالارباح؟ هول 3 معايير اساسية رح تحدد اذا انتم رح تبقوا سوشيال بزنس ورح تروحوا تصيروا جمعية ولا رح تروحوا تصيروا شركة تجارية واحدة. فهول 3 شروط اللي بتحدد نحن عنها. واضح؟ أي سؤال قبل بريك؟ أي سنة؟